لا ترحلي، جاءت تودعني في لحظة السفر، سمراء أكثر إشراقا من القمر، وفي العيون كلام صمته لغة، سمعت منه حديثا بالغ الأثر. قالت وداعا: فأشواقي تعذبني، وقد خشيت فراقا قاصما عمري، فاقبل وداعي بلا لوم يجرحني، وارحم دموعي فقد أعشت سنا بصري، مهما يطول غيابي سوف أذكركم، مهما يطول غيابي سوف أذكركم، حتى إذا مت كان الموت لي قدري. لا تذكري الموت، لا تذكري الموت، خلي الفأل شيمتنا، وخلي حبك فوق الخوف والحذر. أفديك يا أنت مهما كنت غائبة، أفديك رغم ظروف الحاضر الخطر. هيا هيا نودع هذا الصيف في فرح، فالسحب ترحل في دوامة المطر، والروض فتح أكماما ملونة، يسري النسيم بها في نفحه العطر. ذاك الربيع أتت أيامه، فغدا نرى الغصون بتيجان على الشجر. لا ترحلي، فسمانا عالم غارد، والناس من حولنا هم أطيب البشر. لا ترحلي، فربيع الحب في يدنا، والشعر واللحن والأنغام في الوتر. لا ترحلي، فأنا يا أنت مقتنع أن الحياة هنا أحلى من السفر. عودي إلي، فإكسير الحياة هنا تحت التراب، تحت التراب ومجرى النهر والجزر. عودي إلي، ففي الإنسان في بلدي فخر المدائن والأرياف والحضر. الفؤاد اللي هم حبه، الفؤاد اللي هم حبه.
ليل ودوام طراهم يا حليل.